يا عم الحكاية دي من أغبى الحكايات اللي حصلت لي في حياتي. كنت ماشي في الشارع كده، لقيت بنت قاعدة على الرصيف وشكلها زعلان. قربت منها وقلت لها: لو شفت اسم غالي عليك صلي عليه واعمل لايك واشتراك. يا أستاذة انت شكلك زعلانه، في حاجة ممكن أساعدك فيها؟ بصت لي كده نظرة غضب وقالت لي: سيبني في حالي وامشي. قلت لها: والله ما بعكسك، بس شايفك زعلانه يمكن أقدر أساعدك. هي قالت لي: مش هتعرف تعمل حاجة. قلت لها: لا، أكيد في حاجة ممكن أعملها. راحت خدت نفس عميق كده وقالت لي: تعالى اقعد جنبي. قعدت جنبها وبدأت تحكي لي. كنت ماشية في الشارع كده وقعدت على الرصيف، بس الرصيف كان مليان دهن وهدومي اتوسخت واتكسفت أقف. قلت لها: يخرب بيتك، خليتيني أقعد ليه؟ طيب. قالت لي: مش انت اللي كنت عايز تساعدني؟ ساعدني بقى. وفضلنا احنا الاتنين قاعدين ومكسوفين نقوم.